ليش. بعد ما سجلنا دخول واستلمنا البطاقة ووصلت لنا البطاقة، نقوم بتفعيل البطاقة بالضغط على كلمة التفعيل. مثل ما تشوف تفعيل البطاقة، رقم البطاقة من 16 خانة، هذا الرقم موجود بالبطاقة، نكتب الرقم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا قاعد نكتب الرقم اللي متكون من 16 رقم موجود على البطاقة. أول كتبنا 16 رقم. يقول اختر رمز بن، رمز البن هذا أنت تكتبه، يعني ما موجود هو بالبطاقة، أنت تكتبه من يمك وتحتفظ به. هذا الرمز مهم جدا مهم. تقول له أوافق على الشروط، نقول له تفعيل. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول هذا الحقل نختاره طبعا ونقول له تفعيل، ونشوف شنو اللي صار. هسه هو قاعد يبحث. التأكيد لقد تم تفعيل البطاقة بنجاح، الحمد لله والشكر. مثل ما تشوف تم تفعيل البطاقة. طبعا البطاقة بيها 21 سنت، 21 سنت. وهذا كل ما في حلقتنا لهذا اليوم، تفعيل البطاقة بعد استلامها. وأتمنى فادتكم الحلقة، وشكرا لكم على جميع المتابعين.